Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, nous allons voir la conjugaison des verbes du troisième groupe au présent de l'indicatif. اليوم غنشوفوا كيفاش نصرفوا الأفعال اللي تنتمي للمجموعة الثالثة والأخيرة في ترتيب المجموعات. غنشوفوهم كيفاش يتصرفوا في الحاضر أو ما يسمى بالمضارع. مبدئيا خصنا نعرفوا بأنه الأفعال في اللغة الفرنسية تنقسموا لنا ثلاثة ديال المجموعات. فالمجموعة الأولى هي المجموعة اللي تتضمن الأفعال اللي تنتهي ب A اللي هو ER à l'infinitif واللي في لو بريزون ديالها لي تيرمينيزون تيكونوا هم او اس او ان اس او زد او ان تي. بالنسبه للمجموعه الثانيه هي الافعال اللي تنتهي لنا باير اللي هو اي ار على الانفينيتيف et que les terminaisons ديال هاد الافعال هما اس اي اس اي تي اي 2 اس او ان اس اي 2 اس او زد اي 2 اس او ان تي. اما بالنسبه للمجموعه الثالثه والاخيره هي ما تبقى من الافعال، يعني انه هذه المجموعه تتضمن افعال تنتهي ب ار او كوم مارك دو لانفينيتيف اي ار او اي ار دي ار او لو فيرب aller être et avoir. ما كاينش سر التعامل مع هاد الافعال بحكم انهم مختلفين بالنسبه لي مارك دو لانفينيتيف ديالهم ولا العلامات ديال لانفينيتيف ديالهم، فهو تيخلي ان هاد الافعال ما تتكونش عندهم او ما تطبقش عليهم قاعده واحده، وانما كقاعده عامه الافعال اللي تنتمي للمجموعه الثالثه تتاخذ اس تي. بالنسبه لجو سي اس تو اس ال اون تي او ان اس او زد او ان تي. ما كاينش اختلاف بالنسبه ل او ان اس او زد او ان تي بحكم انه جميع الافعال اللي تنتميو لجميع المجموعات دائما تنتهيو ب او ان اس بالنسبه لنو، او زد بالنسبه لفو، او ان تي بالنسبه لايس ولا else. اللهم كاين واحد الاستثناء اللي هو قليل بزاف غنشوفوه المره القادمه ان شاء الله، ولكن غالبا او لا بصفه عامه دائما او ان اس او زد او ان تي تطبق على جميع الافعال. دونك غنركزوا على جو تو il elle on اللي هو اس اس تي بالنسبه للمجموعه الثالثه. هذه هي القاعده الاولى او القاعده العامه. بالنسبه للقاعده الثانيه تتقول لي بانه الافعال اللي تنتهي بدير او دائما تنتهي بدي اس بالنسبه لجو، دي اس بالنسبه لتو، دي بالنسبه لإل ال ولا اون. اللهم اذا كان عندي الفعل تنتهي ب او اي ان دي ار او او لا ا اي ان دي ار او اي ان comme le verbe joindre joindre ou là AIN comme le verbe craindre, AINDRE, ou là EINDRE comme le verbe peindre. Donc, هاد الأفعال اللي تنتهيو ب OINDRE ولا AINDRE ولا EINDRE فأوتوماتيكمون تطبق عليهم القاعدة العامة اللي هي SST. مثلا تنقولوا je crains غنكتبها CAINS. Je barre le D, غنحيد le D وغنضيف غير la terminaison اللي هي S. لكن ما تبقي من الأفعال اللي تنتهيو بدير أو وما فيهمش OIN AIN أو لا EIN فهما تنتهيو بدي اس دي اس دي. القاعدة الثالثة هما الأفعال pouvoir vouloir et valoir. ثلاثة ديال الأفعال اللي خصنا نحفظوهم في اللغة الفرنسية لأنهم هما الأفعال اللي تنتهيو دائما وأبدا ب إكس إكس تي. ثلاثة ديال الأفعال خصنا نحفظوهم عن ظهر قلب. pouvoir vouloir valoir تنقولوا je veux X, je peux X أو لا je vaux X. بالنسبة للverbe aller, être et avoir هاد الأفعال اللي هما أفعال جد مهمة في اللغة الفرنسية بحيث أنهم من أوائل الأفعال اللي خصنا نحفظوهم ونكونوا عارفينهم عن ظهر قلب. أولا هما أفعال كي سون irréguliers يعني تيتبدلوا كومبليتمون في التصريف ديالهم. داكشي باش خصنا ما تطبقش عليهم قاعدة وحدة يعني، وإنما خصنا نحفظوهم عن ظهر قلب. Le verbe être, je suis, tu es, il est, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. بالنسبة le verbe avoir, j'ai, tu as, il a, elle a, on a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont.
بالنسبه للفيرب الي كيف ما لاحظتوا معايا انه لو فيرب الي تنتهي ب er comme مارك دو لانفينيتيف اللي تتشبه لا مارك دو لانفينيتيف ديال لي فيرب دو بروميير جروب، ولكن هذا الفعل هو اللي تيدير الاستثناء، يعني هو الوحيد اللي واخا عنده لا مارك دو لانفينيتيف ديال المجموعه الاولى ولكن تنتمي للمجموعه الثالثه، وبالتالي فلا تيرمينيزون ديالو ولا لي تيرمينيزون ديالو تيكونوا خاصين به. دونك تنقولوا je vais, tu vas, il va, elle va, on va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. كخلاصه انه المجموعه الثالثه ما كاينش سكري. الا لاحظتوا معايا انه فاش شرحت لكم المجموعه الاولى او المجموعه الثانيه كنت ناكد لكم انه لو بلوز امبورطون ولا الشيء المهم جدا هو ان الانسان يحفظ لي تيرمينيزون اللي هو او اس او بالنسبه للمجموعه الاولى، او لا اي اس اي تي اي 2 اس او ان اس اي 2 اس او زد اي 2 اس او ان تي بالنسبه للمجموعه الثانيه. ولكن بالنسبه للمجموعه الثالثه انا تنقول لكم ما كاينش حل، انه خص الانسان ضروري يحفظ لو فيرب اتر avoir aller، يعرف بانه القاعده العامه تتقول بانه الافعال تاخذوا اس اس تي، اللهم الافعال كوم pouvoir vouloir valoir ثلاثه ديال الافعال اللي تاخذوا اكس اكس تي او بريزون. وبالنسبه للافعال اللي تنتهيوا ب دي ار او فهما تنتهيوا ب دي اس دي، سوف لي فيرب اللي تنتهيوا ب او اي ان دي ار او ولا ا اي ان دي ار او ولا او اي ان دي ار او، فهاد الافعال تياخذوا او لا تطبق عليهم القاعده الاولى ولا القاعده العامه اللي هي اس اس تي. كاين واحد المجموعه رابعه، هاد المجموعه الرابعه اللي هي كوم لو فيرب اوفرير كوفرير سوفرير ولا اوفرير، هاد الافعال اللي هما تنتميو للمجموعه الثالثه ولكن لا كونجوغيزون ديالهم ولا لي تيرمينيزون ديالهم في لو بريزون كي بحال المجموعه الاولى اللي هو او او اس او. من بعد غنشوفوهم، يعني الا عقلنا غير على هاد الخصائص ولا على هاد القواعد اللي قلت لكم وطبقتوها ما غيكونش اشكال. ولكن اللي تنصحكم به انه خصنا نحفظوا لو ماكسيموم بوسيبل هاد الافعال اللي تنتميو للمجموعه الثالثه باش ما يكونش عندنا خلط. على بروشين.